السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، وصفة جديدة. كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير واحوالكم طيبه وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. وصفتنا اليوم غادي نشارك معكم طريقة الاحتفاظ بالثوم لمدة طويلة، في نفس الوقت نستغلوا الوصفة لعلاج عدة امراض وغادي نستعملوه حتى في الطبخ. بالنسبة للمكون الاساسي ديالنا فهو الثوم، فهو مكون حاضر بشكل كبير في كل بيت وكل مطبخ، والاستعمالات ديالو عديدة ومتنوعة، كيدخل في النظام الغذائي وحتى الصحي. غادي نشارك معكم طريقة تخليل او ترقيد او تخمير الثوم لمدة طويلة. فبالنسبة للطريقة يعني كاينين طرق عديدة لتخليل الثوم، فهذه هي الطريقة الصحيحة والفعالة لتخليل الثوم والاحتفاظ بكل المكونات ديالو، طريقة يعني بزيت الزيتون. وبالنسبة لأهمية إضافة الثوم وزيت الزيتون إلى نظام غذائي صحي وشامل، فكيعطي الجسم ديالك الكثير من العناصر الغذائية، وبالتالي المساعدة في عملية الهضم وتحسين الصحة العامة. كنتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. تبعوا معايا الفيديو باش تعرفوا على كل الخطوات باش غادي نرقدوا أو غادي نخللوا الثوم. لكن قبل ما نبداو الفيديو كنشكر جميع المتتبعين الكرام، كنشكركم من جميع بقاع العالم، شكرا جزيلا على الدعم ديالكم وعلى التعاليق اللي كتخليو ليا، وكنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع. فرجة ممتعة وخليكم مع الفيديو. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو باش غادي نحضروا مخلل او مرقد الثوم، غادي نحتاجو كميه من الثوم الاحمر على هذا الشكل، يعني اي نوع ديال الثوم توفر عندكم، الاحمر او الابيض، فكتبقى يعني على حسب اللي بغيتو نتوما، والكميه حتى هي كتبقى يعني الكميه اللي بغيتو تحضروا نتوما. بالنسبه للمكون الثاني غادي نحتاج واحد الكميه من الزعيطره، كتبقى حتى هي اختياريه. وغادي نحتاج طبعا زيت الزيتون باش غادي نرقدوا الثوم ديالنا. غادي نحتاج واحد القرعه اللي غادي نكون عقمتها على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا من قبل. غادي ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذ واحد الثوب اللي يكون نقي على هذا الشكل، وغادي ناخذ داك الثوم غادي نحاول انني نحلهم على هذا الشكل، ضروري نحلوه ونقلبوه، فغادي نحلهم. فبالنسبه ليا ما غاديش نوصل ليه الماء نهائيا، غادي نحلهم على هذا الشكل، وغادي نحاول انني نمسحهم مزيان مزيان داك الغبار وداك الاتربه اللي كتكون فيه على هذا الشكل. بالنسبه للفوائد ديال الثوم فكيتستخدم يعني بشكل واسع في الطعام لإضافة نكهات قوية على الوجبات، عنده فوائد عديدة لمعالجة الكثير من الأمراض، وكيتميز بالرائحة قوية والطعم ديالو المميز، فكيساعد تناول الثوم على تعزيز مناعة الجسم ومقاوم للأمراض ومنها الإنفلونزا ونزلات البرد الحادة. فكيحتوي الثوم على العديد من المركبات المفيدة للصحة، وكيمتلك خصائص مضادة للبكتيريا، كيحتوي على العديد من الفيتامينات والمعادن اللي كتحتاجها صحة الجسم ديالنا. ومن بعد ما مسحت داك الثوم كامل على هذا الشكل غادي ندوزو للطريقه باش غادي نقشروا الثوم ديالنا. بالنسبه للطريقه اللي استعملت انا فيعني ما بغيتش نوصل ليه الماء، كاينه طريقه واحده اخرى سهله. فغادي تاخذوا الكميه اللي غادي تحضروا ديال الثوم، غادي ترقدوها في الماء، يعني الماء عادي، غادي تحاولوا انكم ديروا واحد الكميه ديال الماء تكون كثيره حتى تغطيو داك الثوم. من بعد كتخليوه لمده ديال نصف ساعه، ومن بعد كيجيكم ساهل يعني غير بالاصابع باش انكم كتزولوا ليه ديك القشره ديالو. من بعد كتخليوه كتنشفوه، ضروري تنشفوه مزيان مزيان، لان ما غادي نرقدوه في زيت الزيتون، فيعني الا كان فيه الماء فغادي يفسد، يعني ما غاديش يدي لكم مده طويله. هاد الطريقه هذه بالنسبه للناس اللي كتكون عندهم حساسيه في الجلد، يعني ما كيستحملوش الثوم، فكيدير لهم واحد الاحمرار في الجلد ديالهم. وبالنسبه للطريقه ديال تخليل الثوم، كاينه طريقه اللي كيخللوا بها الثوم يعني بالماء، فكنفضل انايا نخللو بالزيت الزيتون، لان في نفس الوقت غادي نحصلوا على واحد زيت الثوم، وفي نفس الوقت غادي نستعملوا الثوم وغادي نستعملوا زيت الزيتون اللي مرقد فيه الثوم. بالنسبه للقشور ديال الثوم ما غاديش نرميهم، غادي نستعملهم في وصفات تجميل. تقدروا يعني الا كانت عندكم كميه كبيره، يعني رقدتوا كميه كبيره ديال الثوم، غادي تاخذوا دوك القشور ديال الثوم وغادي تحاولوا انكم تدخلوهم الفران، غادي تسخنوهم حتى كينشفوا، يعني كيجفوا لينا يعني تماما من الماء اللي فيهم. ومن بعد كطحنوهم، كتحصلوا على البودره ديال الثوم، يعني كتضيفوا لهم القليل من الملح وكطحنوهم وكتحصلوا على البودره ديال الثوم. فانا غادي نستعملهم في وصفات تجميل، غادي نستعملهم للشعر، فيعني عندهم واحد الفعاليه زوينه بزاف لتساقط الشعر.
وبالنسبه للطريقه كما كتشوفوا معايا، غادي تاخذوا القرعه اللي كتكونوا معقمين من قبل، غادي ديروا فيها الكميه ديال الثوم، من بعد غادي تضيفوا القليل من الزعتره. بالنسبه للزعتره يعني تقدروا تنسموا باي حاجه بغيتوا نتوما. غادي نبقى على هذه الكيفيه، غادي ندير الثوم وغادي نضيف عليه القليل من الزعتره، ومن بعد غادي نغطيهم بزيت الزيتون. فحاولوا انكم ما تعمروش القرعه بالثوم باش تخليو زيت الزيتون يعني ضروري يكون مغطي لينا الثوم من الفوق باش ما يفسدش لينا. غادي نضيف واحد 3 ديال ورقه سيدنا موسى او ورق الرند في الاخير. فبالنسبه لزيت الزيتون فهو من المكونات الاساسيه في النظام الغذائي ديالنا، كيتميز باحتوائه على نسبة عالية من الدهون غير المشبعة ومضادات الأكسدة اللي كتحمي لنا الجسم ديالنا من تلف الخلايا. بالنسبة للوصفة ديالنا فهي وصفة أكثر من رائعة، فهذا هو المضاد الحيوي لفصل البرد يعني والشتاء. باش تستافدوا منه حاولوا أنكم تحضروه لوليداتكم. فهذا هو يعني تخمير الثوم أو تخليل الثوم. فكما كتعرفوا معايا المواد يعني ملي كتخمر فالقيمة الغذائية ديالها كتضاعف أكثر من مرة، لأن التخمير من بين الأشياء اللي غنية بالبكتيريا النافعة والمهمة للقولون والجهاز المناعتي ديالنا، ومهمة يعني في أشياء كثيرة الجسم ديالنا. وبالنسبه لطريقه الاحتفاظ فغادي تحاولوا انكم تحتفظوا به في شي مكان عندكم في المطبخ، غادي تخليوه لمده ديال 15 يوم، من بعد عاد باش كيكون صالح يعني للاستعمال. بالنسبه لطريقه التخزين ديالو فما غاديش تحتاجوا انكم ديروه في الثلاجه، غادي تخلوه في اي مكان عندكم في المطبخ ومن بعد تبقاو تستعملوه بشكل يومي. وبالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو فالوقيته اللي احتاجيتي غادي تستعمليه للطياب والطهي، غادي تاخدي الكميه اللي بغيتي وغادي تستعمليها في اي وصفه احتاجيتي نتيا. فبالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو يعني سهله، وغادي تستافدي حتى من الزيت ديالو. يعني لا استعملتي الثوم وبقى لك الزيت فغادي تحاولي انك تستعمليه في الطهي. ويمكن هذه الوصفه يعني تستعملوها حتى مع الشريحه، فهي يعني فعاله لعلاج البرد وعلاج السعال الحاد. حتى الوليدات الصغار يعني كينفعهم هذا الزيت هذا ديال الثوم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا معايا فيه، تجربوا الوصفه ان شاء الله وتنفعكم، وجربوها لان فعلا كتستحق التجربه. كنتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو قادم. مع السلامه.